السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي هيام، أخوتي الراقصة هيام. بعد هادشي اللي مرت منه كامل وتحدات الجميع وتعرات وعرات كتقول هي على الواقع ديال الواقع، مشهود الواقع يمكن ديالها بوحدها، وفضحات راسها ولا قبل الفلوس دارت المستحيل. واخا ما دارت حتى شي طايله، مشاو غير في الفنادق وفي الليالي وفي التواصل وفي التخربيق، مشاو في التفاهات، ما مشاوش حتى مشاو غير في دهيب ولا في اللبس نقولوا راه مبليه بالشوبينغ وماشي مشكل. خوتي واش السيده كتهضر على الفنادق وان هذا هو لا كلاس، انا كلاس انا كلاس، كتقول فيها للناس اللي كيهضروا معاك، تقول شي شارفات وشي نقافات ما شنو داروا ليها وشنو قالوا لها. انا كلاس، انا كنت كنمشي للمزاقان، كنت كنمشي للوطيل الفلاني في طنجه، سميتكم محافظاهم. يمكن داكشي اللي كانت كتمشي لي دوك الفنادق ملي كانت في داك العالم الليل اللي كانت فيه بقى ليها بين عينيها وبقات باغا تبقى تعيشو دائما. راه كاع اللي كيكون في داك الله يستر في داك الدومين، الله يعفو عليه الجميع. وشحال من خربه رجعت الجامعه خوتي، حنا ما كنتشفاوش وماشي ما عندناش مشكل مع هادشي، الله يعفو عليه الجميع. منين سهل عليهم الله نساو هاد الفنادق وهادشي، حيت ما كاينش شي خدمه غتجيب لهم هاد الفلوس، يعني يقدروا يخسروا 1.5 مليون في الليله وهذا. وحتى الا جاب لهم الله شي رزيق يديروا فيه، يديروا بيه مشروع، يديروا دويره، يديروا شي رجعوا. كتقولي تحدات الفقر وبغات تنقذ ولادها، ما شفنا حتى شي انقاذ، حتى شي ما نقدت حتى شي حاجه، نقدت غير راسها، رجعت راسها غير داكشي. خاصها تمشي للفنادق الفخمه، خاصها تبات فيهم، هي راه ديما كلاس وهذا هو الكلاس. كتقول انا كلاس، واش هذا هو عباد الله الكلاس؟ كلاس وتخسري رزقك في الخواخاوي. الكلاس راه في الدماغ، وشوفي القرايه وشوفي الوعي، ماشي حتى القرايه، الوعي. انت ما واعياش بعدا، بقاي غير تفزعي في فلوسك باش تخلقي هذاك باش تعيشي في واحد المستوى ماشي ديالك. ومنين تميتي راجعه في التران، يعني بحالك بحال الناس العاديين. فين هو داك البريستيج وديك لا كلاس وداك الشيء كامل؟ ديما كتصبحي بحال شي واحد حلم شي حلمه وفاق منها وتصدم، شي حلمه زوينه فاق ولقى الواقع ديالو هو هذاك اللي هو كان فيه. كترجعي غير بالعكس، راكم مشيتي بالعقل، كون درتي دار ودرتي 10 رجعي ودرتي مشاريع ودرتي اللي بقاو دائما تشوفيهم قدامك. اما الفلوطيل كتمشي ليه كدوزي في واحد اليوم ولا يومين وتيبقى تعماليه صافي. اي اوطيل كما كنشكلو اي لابيسين، هذا الله يستر اخوتي وصافي. بعد هادشي كامل اللي غامرتي ودرتي وباقين كيقولوها، وحده جات كتبت التعليق قالت لي هي تحدات كلشي على قبل ولادها، وهي دارت هادشي على قبل ولادها، وهي قاتلات على قبلهم. واش دارت لي ما اختي؟ بغيت نسولك انت صاحبه التعليق، شنو دارت هاد الولاد؟ شنو شفنا دارت غير المخه، غير الوطيلات والتواصل والتخربيق والشراب والعينك من عندي، وما كاين لا حشومه لا عيب، ما كتحترم حتى شي حد، ما كتحشمش، كتطلع كتسكر قدام الناس، كتخسر الفلوس يمينا وشمالا، كتخسر بزاف، كتبدر بلا قياس. اللي جابوا ليلتين ديال النهار خسرت الملايين، متى كتخلي في فندق 1.5 مليون، هادو هما الفلوس اللي هذا هو هادشي دارت قبل ولادها. راه لا قبل ولادها دارت هكاك، وسيروا على الشيطان، حلوا عينيكم شويه وشوفوا مزيان، ولا كديروا راسكم عميين بالعاني، كديروا راسكم ما كتشوفوش. اش هاد التخربيق هذا كتخربقوا بعد ما تحدات الجميع قبل ولادها، كتضيع فلوسهم في الخواخاوي. رزقهم هذاك، راه حشومه ناس تعاطفين معاه على قبلهم، على قبل وليداتها. وقالت كتحترم والديها، تبارك الله عليك تبارك الله، كتحترمي والديك. كنحترم الدوله اللي ما كنتش كنحترم الدوله اللي انا فيها. بعد ما قالت مسخه، وراه اي واحد هذاك راه غير فم بنادم، كل واحد فمو عنده. قال لك مسخه، راك مسخه. قال لي اليوم مسخه، بغيت نمشي نتعرى عليكم في الطواليط ونبدا نعوم في الدوش. كما كنت كنحترم البلاد اللي انا فيها، والديا وعائلتي. تبارك الله عليك كتحترمي والديك، وكنتي كتحترميهم من النهار الاول. ما تقدريش تباني في شوف التيفي بديك صوت الرقص وديك الشوها، انت كتحترمي شي حد. هادي خوتي قالت لكم غير كتحشم وكتراعي وكيحرقها وجهها، كيغلبها وجهها. وديك ما كتحشم كون مصيبه. نهار ما تبقاش تحشم الله يستر، مع الله يحفظها شنو غادي يكون. غير كتحشم وداك الكلام كله كتقول. نهار كتقول لهاديك ديال الطاليه اللي كتنتقداتها حليمه شي حاجه، راه عندك صاحبه قناه، انا مزير عندي، انا حشمت اخوتي نقول الهضره سمحوا لي، انا داير عندي توصف داك الشيء ديالها، توصف المناطق الحساسه ديالها. كانت كتحشم. ترجعوا تفكروا اللايفات اللي دازوا شنو كتقول فيهم، كتقول شي كلام يحشم الواحد وي ما يقولش حتى الربع منه. كتقول شي كتعمق في داك الشيء ديال الكلام الماسخ، الكلام ديال قله الحياء عندها هي في الدم، حافظاه في اللوحه مرسوم لها في دماغها. كتبدا تخرج فيه بحال تعرض عليك شي حاجه
هاد دايرين الفاعلين امكم، وتجبد داكشي ديال المناطق الله يستر الله يحفظ بواحد الشكل لا يوصف، وقالت كتحشم وكتراعي وهي حشوميه، كون ما كتحشم كون مصيبه، كون خرجت ما عرفت شنو دارت. وكتقول حتى ثاني من يشيع الفاحشه. الفاحشه ذكر هذه الايه، هذا الشيء علاش تقال. الانسان ملي كيشوف مثلا واحد المسلم خطا ودار واحد الفاحشه وتحصلتيه غير بينك وبينه فوق منك الله عز وجل، ومشيتي ما سترتيش وفضحتي وشعتي ديك الفاحشه ودرتي يعني شفتي كيشرب وقال لك ما تقولش. وهذا حتى دابا ممكن تشوف شي خوك المسلم مستور وانت تمشي تفضحو، هذا كون يقدر يشيل الفاحشه والله اعلم. انا كنقول غير لقد عقلي قد جهدي. ماشي تصور راسك في المواقع التواصل الاجتماعي شحال من عام هذا وانت خارج ومبين الواقع ديالك كامل وبين كل شيء وما كتراعيش وما كتحشميش، اجيو ما تكلموش عليا وداروا لي التشهير. بنت الناس سير فرقي بين التشهير وبين شي حد طالع ومبين كل شيء والناس كيهضروا عليه، راه كيدويو الناس غير داكشي كيشوفوا. حتى اللي كيشوفوا شي حوايج كيحشموا يقولوهم الناس، كيحشموا يقولوهم، كيشهروا بيا. التشهير يعاقب لي القانون، من يشيع الفاحشه، من يدير. انا انت مثلا درتي حاجه مستور مشى واحد شاع فاحشه وفضحك بحال هكا جالسه كتقولي لا انت درتيها مستوره. ياك الفاحشه كديرها قدام الملايين ديال بنادم. القنوات الصغرى كاع اللي كينتقدوك شحال كيشوفهم ديال بنادم. القناه المخيره 3000 3K 2K 1000 مشاهده كاع باش تقولي حقه هما اللي كيشهروا بك ويشوهوا بك، وراه انت كيشوفوك الناس اكثر منهم. الفيديو عندك كيضرب 40000 ملي تيكون فيه القله، تيكون فيه المسخ، تيكون فيه الغوات والصداع والهيلاله. مابقيش كتخربقي بحال دابا هادشي عندها في دماغها مرسوم لها ديال الفاحشه، راه كيشيعوا لي فاحشه وكيشوهوني وتيشهروا بيا بحال الاكتئاب. عاوتاني كتقول انا مريضه مرض نفسي وماشي عقلي، انا عندي اكتئاب. شكون قال لك عندك اكتئاب؟ هذا كل اكتئاب كنتعصب. مول الاكتئاب راه ما كيتعصبش، مول الاكتئاب راه ما كيتعصبش، راه كيبقى ما كيعرفش يركز، كيبقى كيخمم، تيبقى حاجه ما كتبقى تجي زوينه، حاجه ما كتعجبو، ما تيجيش نعاس، تينعس شويه وتيفيق مخلوع، تيحس كلشي صغير عليه، الدار صغيره عليه، الدنيا صغيره عليه، خرجتي برا ما يعجبك الحال كتبغي ترجعي لمحلك بالزربه كتجري. راه دايز علينا الخوت. انا شخصيا عشت واحد التجربه ديال الاكتئاب الحاد، الحمد لله دزت منها بسلام. كون طولات فيا كنت غادي نحماق، كنت غنموت، مكذبش عليكم. في اي لحظه تقدر دير شي حاجه لحياتك وما تبغيش تخرج تشري حتى شي حاجه، ويكونوا عندك فلوس ما يجيوكش زوينين، كيجيوك بحال شي قواط في يديك ما كتفكرش فيهم. سير كتفكر في الفلوس، الفلوس الفلوس كتقول عندك اكتئاب، باقي كتهضر على الاكتئاب. انا اللي كيعصبني ملي كتقول الاكتئاب، وانا شخصيا مجربه. واحد وحده قالت لي واش انت طبيبه شحال هذه، فاش عطيت الاعراض ديالو وقلت ما قلتش يمكن مريت منه، انا مريت منه، واللي مر منه راه كيعرف يعرف شنو كيسوى الاكتئاب. ولا لي سلطوا على شي مسلم ولا شي مسلمه، لانه صعيب بزاف اخوتي، صعيب بزاف. الله يستر اللي ما مجربوش. حنا عاد شنو كيوقع ليا، كنت غير ملي كنقنطو من تماره ولا من الدار ولا من الاجواء ديال نفس الروتين يعني اللي دائما كنديروه، تنقول المهم تيجيني اكتئاب بغيت ندير غير دويره. لا بالعكس، هو العاده عرفت الاكتئاب انه مختلف تماما. ما كتعجبك دير الدويره، لا تخرجي، لا تشري حوايج، لا يجي عندك ضياف، واعز الناس عندك يجيو يبركوا يهضروا معاك ما يعجبوكش، ما يجوكش زوينين، ما ترتاحيش. وتجي عندك شي ضيف شحال ما شفتيه كتشوفيه كتفرحي من عائلتك وحبابك ولكن ملي تكون في حاله اكتئاب ولو ما عرفت شكون يجي، حتى حاجه ما كتزهالك، حتى حاجه ما كتجيك زوينه، حتى حاجه ما كتحلالك، الماكله ما كتبغيش دوز. يعني علاش خوتي مول الاكتئاب كيبقاو كياخذ الادويه وديما غير ساهي وواقف في شي بلاصه وتيقولوا الناس راه مريض مسكين نفسي، مريض نفسيا، راه صعيب الاكتئاب. ملي كدوي عليه كتعصب. يمكن قالت الطبيبه اكتئاب، عطاتها الدواء ديال الاكتئاب وراه كتشرب الدواء الغلط لان ما عندهاش اكتئاب، عندها شي اضطرابات اخرى الله اعلم. كيقول الناس ما عندهاش ثاني. يا بصراحه خوتي كثرات ماشي ديال الدواء كنشرب الدواء عندي اكتئاب. واش كاين شي واحد يخلط الدواء مع الشراب ومع المخدرات؟ راه قالوها كاع شهاده شاهدوا من اهلها، راه قالتها الليله النرويج، قالوها بزاف ديال الناس اللي كانوا مقربين منا. وكتبحث اخوتي على شعيب دار رجعت لنقطه البدايه وشكون، ويعني كتبع الشخص يدمرها. بقات قلبوا عليه، سيروا بحثوا عليه في الامارات، راه مضر، امو قالتها لي ما فيكش نفس الصراحه، باقا تسولي عليه ياك هو سبب عذابك وبزاف د الحاجات. صراحه نعيط واحد العائله في الامارات لا شافوه يقول لك نقول لهم عندو اللحيه السلام عليكم.